والطماطم المعجونه ديالي صنع يديا وحياة عينيا. هذيك راه حط بزايد ماما، مش كيما طماطم. ما شاء الله نودكم ما نشهيكم، بنة عالمية. تحط يا سيدي، علمت تحط التاي وحدك. شوف الدقة ترى تو كانت قوية قوية قوية. وهذه الكب كيك نتاعنا صغرونا. هذه كاتو نتاعي انت ما شاء الله خديت زوز، تفكري في نتاعي زاده. ها اكل كريشه، اكل كريشه شنو فيها؟ لازم حاجة لازمه. ها طبيعة كيسان التاي لازمين. عسلامة، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا في خير ونعمة. فيديو اليوم اغلبيته وصفات صحية، وقبل كل شيء حبيت نشكركم على حسن تفاعلكم مع فيديو عسل التمر اللي هو اللي قبل هذا بالضبط. شكرا على كل التعاليق المزيانين. لهنا اللي بقى من الفيديو هذيك بعد ما تحصلنا على عسل التمر، التمر قعد بقلوبه، حطيته ماما هكا في papier cuisson طروف طروف، معناها كل مجموعة وحدها، وخبيته في ال congélateur. نحيت له قلوبه كيما شفتوا، وباش نستعمله pour le moment حطيته على جنب، وباش نبدا في المكونات نتاعي. باش نعمل كيكة. déjà اني راني البارح عملتها هي بيدها، جات بنينه بنينه على الاخر، اما حسيت فما بازي زيت خاطر عملت ال recette من راسي. مرات تخطر لي راني نبدا نعمل في حاجة من راسي، نبدا نزيد الماء نزيد الدقيق، طلعت بنينه على الاخر. اما باش نجربها باقل زيت، وكانها مريقله نعطيكم الوصفة. اول حاجة حطيت الاربع عظمات، باش نزيدهم سكر بنكهه الزهر وكاس سكر. الكاس هذايا يرفع 200 مليلتر. اذا انتم باش تعملوا بالتمر جديد، معناها مش فاضل كيفنا احنا نتاع العسل التمر، ما تحطوش كاس كامل، حطوا شطر كاس، وفي الاخر بالكل ذوقوا يستحق زيادة ولا ما يستحقش. نخليو العظام حتى تكشل فيني بياض. بالنسبة للعجينه هذه فما شكون سالني عليها، هاي كي ماركتها تاكود. بالنسبة لي مساعدتني على الاخر، تعمل لي في كل شيء، يرحم والدين والديها وربي يطول في عمرها. اني خديتها من Tunisianet ب 325، تو ما عادش موجودة عندهم حسب ما ثبت في stock، موجودة في مايتيك. هذوما زوز بلايص راهم معروفين على الاخر وثقه، فهمتوا؟ كهو بين قوسين. نرجع للجاتو نتاعنا، باش نزيدها شطر كاس زيت زيتونه. اللي عنده زيت فاوح يحطوا، sinon حطوا زيت نباتي، ولا حطوا ذوبوا زبدة وتحطوا، راهي تجي مع الدقله، تخرج برشا مع الدقله الزبدة. يعني عملتها البارح بزيت زيتونه جات فاوحه على الاخر. وباش نزيد كاس حليب معناها 200 مليلتر، نحركهم شوية، ونزيدو كاس فرينه. نجمو تستعملوا فرينه عادية، يعني هذاك شنو عندي تو. نخلط. وكاس شوفان مرحي كما وريتكم، خديته ب5500 الكيلو. فرصة لا تعاد ها مدام سعاد. ننساوش الخميره، نجمو نحطو رشه صغيرة ملح. وباش نحطو كاس التمر اللي بقاليه. اذا باش تعملوا تمر ماهوش باقي معناها، حطوا شطر كمية السكر اللي حطيتها، ومن بعد كي يعسوا. ولازمكم تطريوها شوية، يا اما تطريوها في ال four، تحطوه يطيب شوية في ال four، يا اما تطريوها في مقلة في شوية زيت، يا اما في ال vapeur، على ال vapeur. المهم يبدا طري وترفسوه هكا شوية بالفرشيطه، واللي عنده رحاية يرحي وكها. لهنا القوام جيري هكا شوية بالكل، باش نزيدو جوز مغارف فرينه. مغارفه هذوما جاو 3 مش زوز، مش مشكلة. اني البارح عملت كاس ونص، اليوم عملت كاس و3 مغارف، خاطر كيما قلت لكم texture نحبها تجي اهش من البارح. وهكا c'est bon يزاها. باش نزيد نعزز شوية المطعم، باش نحط لها مغرفه صغيرة من دبس التمر هذاك. هذا القوام اللي تحصلت عليه، شوفوا بالكدا هكا مريقل parfait. بالطبيعة دهنتهم بالزبده. بسم الله. نحطها على 180 درجة، تشعل من الفوق ومن الوسط، الطبق في الوسط، والفرن مسخن مسبقا. مروحة. هذوما الكعبات الصغار شايحين. باش نحط شوية بوفريوه في ال four، مادام الكبيرة طابت، الكبيرة تاخذ اكثر وقت. هذه الخبز شاركته معاكم، حرقتها حرقت شوي. الخبز هذا شره، شاركته معاكم déjà ساندويتشات. هذه الوصفة زاد عملتها من راسي كما وليت نعمل وحدي في الوصفات. شوفوا ما احلاه كيفاش يفوش. juste البلاصة هذيك تحرقت ونحيها، عم شوفوها طري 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 على محلاه. نطيبو من الشيره بركة، الشيره الاخرى من بعد نعبي بالحشو، ومن بعد نكمل الشيره الاخرى. ها شوفوا ما شاء الله. مش هدية اللي هابطة. طيب بالكدا لهنا دخلكم بعضكم، راهو قدتوا منا لمجه من هنا. يتصور ها هو ساندويتش كي قصيتو راهو بنين بنين على الاخر، خاصة كان تحطوا له هريسه ولا شوية سبناخ، روعه. هذه ادمان بالنسبة للصغار، كل يوم نحطوا لهم في اللمجه. وهذه الكيكه نتاعنا طرية وهشه هشه على الاخر. الشطر خاطر نعرف برشا عليهم كده. وبوفريوة فيه ألف برك. هذه راهو عبارة على فطور، القراية نتاعهم في وقت الفطور. حط يا سي. تعلمت تحط التاي وحدك؟ صحيت يا بطل. قداش حطيت من غرفة؟ صح. صحيت يا رجال. شوفوا الطقس مطر توا كانت قوية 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 على الله. خفيت. هاي تقص وترجع. هاي ارجع. ايش نعملوا احنا سياسيين؟ نفددوا في رواح. نفددوا في رواح. ياسين قام يفدد في روحه وانا زاده كيف كيف نفدد في روحي. مادام المفددون الصغار ما همش بحذانا نفدوا رواحنا. تكلم صحيت ياسين. كمل الامتحان نتاعو، امتحان معني النموذج اللي يخدم فيه. بالنسبة لي الحقيقة ننصح الأولياء يركزوا مع صغارهم في الجمعة ولا الجمعتين اللي قبل الامتحانات، خاصة الجمعة هذه، الجمعة الجاية شفاهي واللي بعدها امتحانات، يبداو كيكا مطمئنين. الجمعة هذه اللي قبل الامتحانات ركزوا فيها بالكدا بالكدا باش يبداو à l'aise وقت الامتحانات الحقيقية. جلبانتي بزرت ما كملتيش ولا تتريف، اما باش نمشي نجيب امين ومجد. تعال يا فتى، يا فتى، قريت على روحك اليوم؟ ها؟ قريت بالكدا؟ تحب تاي؟ تحب قطو؟ يا رفاق، هذا لا يهم، لا مجال للخروج حتى وإن وافقنا على تلك الخطة الغبية. أسمعت؟ اجلس وأقرأ. إنه أنبه تلاميذي. هاي! آسفة لشكي به. الشاحنة ما زالت رأسا على عقب. سأتولى الأمر. هيا بنا إلى الكمينة. لماذا؟ لأنها تستخدم ككبسولة هروب اضطراري أيها الأحمق. ولنا باش نكسر البوفريوة هكا رديتها. لاني خليتها لين بردت. اي باهي. اني بالنسبة لي اللي عجبني بالعسل التمر على الاخر. نحبش هذا. تحبش بوفراوه؟ شبيه لك البوفراوه ولدي؟ انت وليد باهي، انت متحبش البوفراوه، فماش منك برشا. هي اخر، وهذه الكب كيك نتاعنا صغرونا. تو كيفاني طرية، ما جاتش ملبدة، جات طرية هشة على الاخر. البارح راهي كيما قلت لكم جات بنينة بنينة، اما جات فيها تلبيدة ولا كيفاني. بنينة. هاي كعبة ياسين، ما حبش البوفراوة حتى لل vermicelle. البوفراوة صحية أكثر ياسين. ولهنا غطيته هكا كيما تشوفوا. بالطبيعة كيسان التاي لازمين. بنينة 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 على الآخر. أنا مش نهزلها، كان حابة تجي تو نزيدها. وصحاين هذايا باش يمشي لجارتي، هي ودتني بالبوفريوة. جماعة فرنسا ملاوينكم توا. هادي كاتو نتاعي، انتي ما شاء الله خديت زوز، فك لي في نتاعي زادة. ها؟ هاك الكريشة، هاك الكريشة شنو فيها؟ قطو طويل. تحب قطو مدور وقطو طويل؟ حب قطو هيك، حب قطو كيف؟ كيفي؟ معناها لازم حاجة لازمة. ها؟ برا هز وحدك، أنا غادي برا. لا منى بنين برشا. يا قول الحقيقة. مش بنين. من علاش تاكل وتزيد؟ تاكل فيه. على خاطر فيه الرب مش بنين. اجي هنا. نصورك خاطر شو القطوس الاخر؟ يا قطوس انت 3 مرسوات. ولن خطفت لكم ماما تعمل في الكسكسي بالبسباس. وريتكم في الصباح déjà لقطة وهي تقطع في البسباس. راني عندي فيديو في القناة محطوطة بالتفصيل الممل. الكسكسي بالبسباس. فكرة المملة؟ لا لا بنين على الاخر كسكسي بالبسباس. قداش حطيت كسكسي؟ اقل مرطل بشوي، اقل مرطل، وما تحطلوش حتى نكتة ميرة هو. ما تحطلوش ماء. وشنو حطيت؟ اي الحشيش. بصلة كبيرة. اي بصلة كبيرة. وراس ثوم قطعته. وراس كامل ثوم. لا تحط فيه ثوم. قطعته صحي مكان. يا كانت تحط ثوم. ما تحطش. ما يحطوش في الاصل ثوم. ما يحطوش في الاصل، لا بصل لا ثوم. خاطر الصوص تعبيها بالثوم. اي اما اني على هذه من اضافه ماما، ديما تحب الثوم تزيدو راه. انت شبيك يا قطوس؟ فكرة المملة. فكرة المملة؟ لا فكرة ذكية. فكرة ذكية ومملة. يا بوزيد. ماما. هذا الفطور مانيش باش ناكلو. ماكش باش تاكلو، هنا عنا المرقة مازال. اما ذي امين تشوفوا بنين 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 على الاخر. انا كنت صغيرة وحتى واني كبيرة نشيخ عليه الكسكسي هذا. كيما ياسين بالضبط. قالت لك ساتي في الكتاب. قالت لي صحيت. قالت لك صحيت؟ اي. وهذه زاده من اضافات ماما مغرومه بالبسباس، راهو البسباس هذا روس تحطو بحشيش وبريش. المرة هذه باش تحط في المرقة زاده. لا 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 عاد في المرقة لا ما يجيش. جربته. لا لا جربته روعة. لا لا جربي، لا يزي انا هكا. جربته راهو روعة فوق الحساب. هذوما الاضافات راهم ماهوش موجودين في سبرنا. باهي بالنسبة لل astuce اللي نعملوها في اللوطة بالكل، نحطوا 3 فراشة باش الحشيش كي يهبط ماء، ما يخرج برشا ماء، راهو الحشيش كي يهبط ماء ما يقعدش محصور، معناها في خر الطنجرة ويرد ويلكز، فهمتوا؟ كي يبدا فما فراشة donc تخليو له فراغات باش يهبط في النقب نتاع الكسكاس. تنوريهم لكم بعد كي تجي تسقي. لهنا ماما حطت الزيت وماء وطماطم وراس ثوم ولا اكثر، راس ونص ثوم. ماما تحبش تقلي راهي في الزيت direct، علاش تخلط بين الماء والزيت. الكسكسي ما تحركوش ما تقلبوش. هكا تفقدته ماما، c'est bon طاب، ما حركتوش راهي ساعة كاملة. قاعد باقي vapeur يطلع، مش مشكلة. باهي، le temps اللي تحضر الصوص. حطيت ملح؟ حطيت ملح شوية. باهي، ماما حطت شوية ملح، نسيت لي أنا قاعدة نصور. رشة صغيرة فلفل أكحل. وفلفل احمر. فلفل أحمر كتري على قد ما تقدري. لا لا، الهريسه الهريسه. ها باش تحطي هريسة. باهي، مغرفة كبيرة مش معبية فلفل أحمر. يعني نحبه محرحر محرحر محرحر. شنو هو؟ يعني ما نحبش الحار الصغار، كيفاش نحب ناكل على راحتي، ما نحبوش دوبه شوية الحار. هذايا هروس عملته ماما زاده. يسي. هذه الهريسه البنينه اللي باش تفوح لنا الماكلة. هذه الهريسه الحمراء اللي من الفلفل الفريشك معناها الاحمر، وفاتنا اللي عملناها قبل. زدت شريت كيلو ب3000 في السوق، مش ب5000 كما شريناه المرة الأخرى. وفما حتى ب2000 راهو، أما نتاع 3000 تختار بالكعب على كيف كيفك. اخترتهم الكل باهين، هانا عاودت عملت منها شره الحقيقة. وحنا رانا نعملو بالكيلو ب2 كيلو، ما نعملوش بال10 كيلو، هيك علاش وفات فيسا. كل حد بنينة بنينة على الآخر، كل حد يعمل على قد جهيده الحقيقة. باهي، حطت زوز مغارف كبيرة منها، donc باش يطلع أحمر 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 أحمر. شوفوا كل لون بدا déjà اللون أحمر. والطماطم المعجونة ديالي صنع يديا وحياة عينيا. صنع يديا وحياة عينيا. هذيك راهو حط بزايد ماما، مش كيما الطماطم اللي نشريو فيها. حط ال double. نحط اللي لازم. 4 مغارف. ونحركو ونشوف. بسلت كروية. باهي. قرينات فلفل هكا بالطول خليتهم وقطعتهم على 4، نحيت الزريعة باش ما يجيش محرحر برشا. لهنا ماما صبت الكسكسي، غزروا هنا بفراشته. هذوما الفراش كيما قلت لكم باش ما يلكزش. الحاجة البيضة اللي تشوفوا فيها هذيك بطاطا، هي مش تابعه الوصفة جملة راهو، اما ماما ديما تحب تعمل بطاطا مفوره على جنب تحطها. donc عامله روحها. نقول لك علاش. قول لي علاش. الصغيرات كي يجيهم الكسكسي حر ياكلوا البطاطا مع الكسكسي ينجموا ياكلوها. تخمم في الصغار ماما. عملت البطاطا باش يبردوا، باش نحيوها توا على جنب باش الصغار كي يجيهم حر نرفسوا معاها البطاطا تجي ما ينجموا ياكلوها. اهم مكون هو الكروية، بغرفه كبيرة مشخشخه كروية. جايبها راجل مع 6 تاع العشية. نعاودو مغرفه كبيرة مشخشخه كروية جابها راجلك مع 6 تاع العشية. ويقحر لك قحره على جنب. اسمعني، شطر كاس ما تزيدك عاد تزيد شو يصلي الواه ما تو ما في الاخر ما خليها على شوية حط شطر كاس. متاكدة ماما لازم ما ضربتني مريقله. ماما خاطي يزيدوا شوية ماء، 3 مغارف هكاكا. ما نحبش نكثر من الماء خاطر هو déjà راهو شبعان بالماء. بالنسبة للكسكسي خاطر قعدنا نستناو في الكروية اللي نشريها بدر. الكروية هاي نشريها راهو كعب ونصفيوها، نحيو منها الغبرة ومن بعد نرحيوها في الرحايا راهو نرحيوها. من الكوت باش تزيد فيه. باهي ما علينا سيدك. ماما خاطر يرجعوا الكسكسي خاطر برد، لازم الزوز يكونوا سخان، الكسكسي والصوص باش ما يطلعش ملقص. بسم الله. قسمت شوية على جنب باش نشوفوا الملح ونذوقوه. Yes, that's it. بنين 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 على الاخر. باش نحي للصغار على جنب خاطر حر عليهم الحقيقة. كي تجيو تسقيو ماذا بكم سقيو بالطريف بالطريف، تعرفوش كيف تصبوا فرد صبه، اني جات مريقله اما صبوا بشوية. يعني نمشي نقدر. بنين قصي بنين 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 وكله فيتامين. بنين عمر يرحم من حربها يرحم من يرحم من. احنا هذايا راهو اكلتنا المفضلة ونحبوه اكثر من كسكسي بالعلوش. صحيح كسكسي بالعلوش بنين اما مش كيف هذايا، عنده بنه spéciale ونحبوه على الاخر. هذايا قبل كنا وقتها يا طيب الله يرحمها ونمشيو للصور للثانيه تحت الزيتونه ناكلوه. نعرفها ايه في الاخر كروي. ما شاء الله نودكم ما نشهيكم، بدنا عالمية. بدنا على الاخر. donc هذاك قلت لكم باش يطيح ال bleu ciel خديته من المعرض من عند قرقني سيراميك، عنده راهو انستغرام actif على الانستغرام نتاعو، ها هو service كامل مصور راهو في الفيديوهات واضح بالكدا، ونطيب فيه في سعر الايامات يعني راهو مش كان في رمضان. المال المجهوده كل زايا نحب مسكوكو سيتي مسكوكو سيتي مسكوكو سيتي مسكوكو مسكوكو سيتي. اقعد واي اسمع هاك. وهكا أصدقائي نكون وصلنا لآخر الفيديو، ما بقى لي كان باش نقول لكم بسلامة، إلى اللقاء، شكرا على المتابعة.